بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا المرة اللي فاتت على الادجستمنت اللي هتتم في المعادلة بتاعة الجي على اساس ان الاند كونديشن بتاعة الجردر مختلفة. ده الوضع المثالي، ده الرابط زي ما قلت لحضراتكم www.ecs.umass.edu CEE 542. ده الوضع الاصلي اللي تم استنباط المعادلة عليه. البيندنج ستيفنس 6 اي اي على ال دبل كيرفيتشر، البيندنج مومنت كده والبيندنج مومنت بيلف حوالين بعض. فالمعادله بتاعه النوموجراف مستنبطه على هذا الاساس في الفريم ده، بورتال فريم اللي هو الاندريست. طب اذا حصل ان الطرف ده اللي هو الفار اند، لو انت تشتغل على النقطه دي اصبح ده النير اند وده الفار اند. لو الجردر ده السلوب هنا مختلف عن السلوب هنا. السلوب هنا نتيجة وجود الهنج، فإن البندنج ستيفنس بيساوي 3 اي اي على ال، هنتكلم فيها إن شاء الله إذا كان الفار اند بند. فهو بيقسم النيو كونديشن على الاكشوال كونديشن على اللي تم فيها استنباط الجدول. يعني الجدول تم استنباطه على بندنج ستيفنس 6 اي اي على ال. فالحالة اللي هي بتاعة الهنج دي الام بتاعتها هتساوي البندنج ستيفنس الحالي على البندنج ستيفنس بتاع الجدول، وبالتالي 3 اي اي على 6 فبيضرب في نص. الحالة الأخيرة لو كان الاند سبورت بتاعك فيكسد، بس فيكسد بحيث ان هو لا يعيق ان البورتر فريم يحصل له سايد سواي، وبالتالي هيطلع ان البندنج ستيفنس هنا بيساوي 4 اي اي، فبرضه بيقول 4 على 6 فبيضرب في معامل التلتين. تعال نشوف كل حالة على حدة ان شاء الله مع بعض. الحالة اللي هي الدبل كيرفيتشر اللي هي الانتي كيرفيتشر، عندك ام هنا وعندك ام هنا. زي ما حضراتكم عارفين في الكونجيجيت بيم، الام هنا لو انت رسمتها على دير السهم، والام الثانيه بقت هنا تشكل مثلث من 0 لام، وهنا من ام الى 0، وحسبت ان الالفا الاسلوب هو عباره عن الرياكشن عند الكونجيجيت بيم. يبقى هنا الرياكشن نص الام في ال، حيث ال هي المسافه بتاعت الاسبان، بس ده طلع لفوق والام الثاني نزل لتحت. بتعمل السميشن، تاخد بنج مومنت هنا، المسافه دي تلت والمسافه دي تلت والمسافه دي تلت، وادي الرسمه اهي، نص ام ال على اي اي، وهنا نص ام ال على اي اي نازله لتحت. فالرياكشن هنا هيساوي ام ال على 6 اي اي وطالع لفوق، والرياكشن في السبورت اللي هي بي نازل لتحت ام ال على 6 اي اي. ده طبعا هنا السلوب نازل لتحت وهنا السلوب طالع لفوق، عشان كده السهم جاي كده اللي هو الوضع بتاع اللي هو الكونديشن دي، ده نازل لتحت ده طالع لفوق. طب ايه حكايه الكي؟ قال لك انه تقدر تمثل ان البندنج ستيفنس ده لو ضربته في الالفا هيساوي الام. جميل، يبقى الكي ده بيساوي الام على الالفا. طب الكي بيساوي الام على الالفا، الالفا لسه مطلعينها ام ال على 6 اي اي، يبقى هنا في المقام الام طارت مع الام، ال 6 اي اي تطلع فوق بقت 6 اي اي على ال، يبقى الكي بتاعك الكي فاكتور 6 اي اي على ال اللي هو النورمال كونديشن اللي بتاعه الريفرس كيرفيشر. تعال نشوف الحاله الثانيه اللي هي الحاله دي 3 اي اي على ال. انت عندك الفار اند بنت هنا، وعندك هنا بندنج مومنت. اصبح الشكل زي ما حضراتكم شايفين، عندك بندنج مومنت عند السبورت A منتهيه بالصفر عند السبورت B. بقى هنا السلوب عند A هو عباره عن مساحه المثلث اللي هو نص ام ال على اي اي. الرياكشن عند السبورت A هتاخد المومنت بتاع الفورس نص ام ال على اي اي، اضربه في تلتين ال واقسمه على ال هيديني ام ال هنا نص في تلتين هيديك تلت، مظبوط، ام ال على 3 اي اي. والسبورت هنا عشان السلوب في الطرف الثاني ام ال على 6 اي اي. اهو ادي الوضع بتاع السواي، وهنا نتيجه الديفليكشن اللي حصل هيبقى هنا السلوب
بقيمه مختلفه عن الاسلوب بتاع الناحيه الثانيه، مبقاش فيه دبل كيرفيتشر دلوقتي بقى عامل كده. يبقى اصبح الكي في الحاله الثانيه اللي هو البندنج ستيفنس بيساوي، اذا سمينا ده ام 2 على الالفا، يبقى الام على الالفا في بتاعه الاي هي ام ال على 3 اي اي، 3 تطلع فوق يبقى 3 اي اي على ال، يبقى كي 2 3 اي اي على ال، يبقى دي الحاله الثانيه اللي هي البندنج ستيفنس في السكند كيس. الثيرد كيس ان انت حطيت فيكسد سبورت في الفار اند، وزي ما حضراتكم عارفين اذا كان ده هنج وده فيكسد فالاثنين بيلفوا على بعض، يبقى هنا ام وهنا ام على 2، وبالتالي كان انت عندك سوبر بوزيشن لوضعين، مومنت عند السبورت اي يساوي ام، ومومنت عند السبورت بي بيساوي ام على 2. زي ما نقدر نحسب، هنقدر نحسب ان الالفا بتساوي المساحه اللي هي دي اللي هي نص ام ال على اي اي، هتتضرب في التلتين ال هديك تلت طالع لفوق، والتاني هيبقى ام ال على 6 اي اي. والسوبر بوزيشن الوضع التاني انت عندك ام على 2 هنا، والمسافه دي تلت ال على 3، والمسافه المتبقيه 2 ال على 3، يبقى هنا عندي ام ال على 4 المومنت مضروب في ال على 3، فكأن انت عندك ام ال تربيع على 12. ده بيلف كلوك وايز ولا ده انتي كلوك وايز، هتعمل سوبر بوزيشن، يبقى ام ال على 3 ماينس ام ال على 12 اي اي هيديلك ام ال على 4 اي اي، يبقى الكي هنا هيساوي 4 اي اي الفا على ال الفا، وبالتالي هيبقى 4 اي اي على ال اللي هي الكيس رقم 3. ان شاء الله المره الجايه هنشوف المثال 4/16 من كتاب مستر ألان ويليام ستراكشر انجينيرنج ريفرنس مانيوال، اللي بنقدر من خلاله نطبق الموضوع بتاع الام. اشكركم والسلام عليكم.